اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في قناتي تكوين كروشي للمبتدئين. اليوم البنات رايحين ندخلوا في موضوع تسعير وحدات الكروشي، يعني كل وحدة من اللي راكم تشاهدوا فيها راح نقول لكم على السعر تاعها، وكل وحدة موجودة طريقة العمل داخل القناة. يعني راه مساعدة، هي يعني فيديو نظن يكون مهم بالنسبة لكم. حابين البنات تعرفوا، ادخلوا معنا في الموضوع وشاهدوا معنا الفيديو، وان شاء الله يكون فهمناكم البنات سواء في التسعير ولا في طريقة العمل. ودوك البنات قبل ما راح نبدا طريقة العمل، عفوا قبل ما نبداو تسعير الوحدات الكروشي، اللي مش مشتركة في القناة تشترك وتفعلوا الجرس وتختاروا الكل باش يوصلكم كل جديد. وما تنسوش البنات تحطوا لنا لايك وتعلقوا لنا تعليق زين يعبر على زين اخلاقكم. واي سؤال البنات سالونا داخل اسفل، يعني في التعليق البنات، اسفل في التعليق، وحنا راح نجاوبوكم باذن الله تعالى. هذا هما البنات الوحدات. بسم الله نبداو على بركة الله. عفوا ودوكا رايحين نبداو البنات الفيديو. هذو هما الوحدات، وكما قلنا وحكينا راه كل وحده من اللي راكم تشاهدوا فيها عندها طريقه عمل داخل القناة. دخلوا البنات ابحثوا، وسهل الحال. اللي تقول لي ما لقيتش انا هذيك الموديل ولا ما لقيتش هذيك الموديل، انا كل وحده من الوحدات راكم تشاهدوا فيهم عندها صوره نفس الصورة. مثلا عجبتكم هذه الوحدة راح تلقاو الصورة في الغلاف تاع الفيديو، في الصورة المصغرة للفيديو، يعني مش حتى تدخلوا الفيديو باش تشوفوا الوحدة فقط، يعني تشوفوا البنات الصورة تاع الوحدة، تدخلوا الفيديو كساو تعرفوا طريقه العمل، تفاصيل العمل. هادو هما الوحدات، كل وحده عندنا معاها عمل وعندنا معاها ذكرى، يعني هذه هي الوحدات البنات كامل. وسامحونا الوحدات البنات راهم كانوا كي من هكا، ودوك انا كسلتهم كي من هكا، راهم يعني مش محدين، ما حددتهم ما والو، قلت فقط المهم يعني هكا راهم يعني واضحين. المهم يعني البنات كسلناهم وخلاص، وراهم واضحين بالنسبة لكم، ونظن راه واضح الموديل. علاش حتى البنات نروح نجيب انا الحديد ونحدد ونشقي روحي مع عندنا هنا حوالي 45 موديل الوحدة. هادو كامل البنات رانا خدمناهم وعملناهم، يعني سواء طريقه عمل ولا عملناهم للزبونات. وهاكم معانا. شوفوا الاول حاجة اللي رايحين نبداو بها هي هذه الوحدة اللي تجي كبيرة كيما تشاهدوا معانا. هذه طريقه العمل عليها رايحين تلقاوها ايضا داخل القناة. هذه الوحدة البنات اللي راكم تشاهدوا فيها تناسب لما نعملوها حنا في غطاء الطاولة ولا طابله، يعني تقدر تجي مفرش طابله على قد البنات اللي حابين. يعني الا كانت الطابله تاعكم طابله manger تلقاوها كبر، ولا مايده، ولا طابله تاع الصالو هذيك العادية هذيك. المهم البنات على قد ما حبيتوا تكبروه تقدروا تكبروه ويجي كبير، لانه الوحدة كيما راكم تشاهدوا شوفوا الوحدة يعني معانا راها كبيرة، يعني يجيك كبير، يعني بلا ما تكثروا ال pièces بزاف. هذه هي كيما راكم تشاهدوا فيها. هذه البنات هنا التسعير نتاعها الوحدة كيما راكم تشاهدوا كي من هكا. السعر نتاعها البنات انا كيعودوا وحدات كبار كيما راكم تشاهدوا فيهم راني نعملهم ب10,000، 10,000 الوحدة الواحدة. هذه الوحدة كما راكم تشاهدوا فيها 10,000 للوحدة الواحدة. ننتقلوا دوكا البنات للوحدة هذه كما تشاهدوا ايضا. هذه الوحدة البنات عندها بزاف، ولكن مازالت البنات تمشي وكأنها جديدة. مش عارفة علاش البنات ما ماتش خلاص، يعني الموضة تاع هذه الوحدة هذه تاع الطيارة ولا الرفرافة ولا وش يسموها، الكل البنات يطلبوها وحدة عقاب وحدة وعصر عقاب عصر، يعني ما ماتش خلاص الموضة تاعها كيما راكم تشاهدوا. هذه هي البنات كيما راكم تشاهدوا. انا نعمل في الوحدة كيما هكا. وحده كي من هكا راكم تشاهدوا فيها، راني نعمل فيها ب6000 للوحدة. هذه 6000 للوحدة. وهذه كما قلنا البنات تناسب مفارش الكروشي، رانا نعملو فيها كوفرليات كروشي مع المخاد مع الحاشية مع التلايق، يعني تجي يعني هي يعني وحده كما قلت لكم ما ماتش الموضة تاعها، ولكن ايضا البنات تجي روعه روعه في العمل. نظن هذا هو الشيء اللي خلاها يعني مازالت تمشي وكامل يطلبوها كيما تشاهدوا. وعندنا ايضا هذه الوحدة كما راكم تشاهدوا ايضا، هذه الوحدة نعملوها في couvre-lit الكروشي، وكما تقدروا ايضا تعملوها يعني كما حابين تعملوا المفرش يعني عادي، يعني الوحدات كامل اللي راكم تشاهدوا فيهم، يعني اذا ركبتوهم تقدروا تعملوهم مفرش كما تقدروا تعملوهم couvre-lit. تجي ثاني ولا اروع لما تركب وتشكل، وراني شارحه عليها وعندنا طريقه العمل وعندنا حتى صور البنات على ما اظن في الفيديو، صور كيفاش جاية في ال couvre-lit كيما تشاهدوا فيها. هذه نعمل فيها 8000 للوحدة، هذه 8000 للوحدة. ودركا رايحين ننتقلوا لهذه الوحدة. هذه الوحدة البنات شوفوا كيفاش جاية مغلوقه بزاف. هذه تناسب يعني اذا حبيتي سواء كانت couvre-lit crochet ولا طابله، يعني تجي في الطابله تاني ويجي مفرش تاع طابله. انايا نميل انها تكون مفرش للطابله خير من انها تكون لل couvre-lit، لانه البنات شوفوا كيفاش تجي معانا مغلوقه، ولما تركب يعني وتكون تجي وتحطوها في الطابله تاع الصالون ولا راح يجيكم البنات يجي مستطيل هكا المفرش تاعنا مستطيل، ولما تركبوا له نتوما الحاشية يعني يجي روعه في المفرش. حبيتوا يعني تعملوها ايضا للمفرش تاع ال couvre-lit يعني عادي، وين برك البنات راح يجيكم كيفاش نقول خشين هكا يعني. المهم ما عنديش كيفاش نشرحها يجي خشين بزاف على القماش. والله عندنا هذه اللي هي وحده وفي نفس الوقت مفرش. شوفوا البنات شحال كبيرة مفرش، يعني هذه البنات راني نعمل فيها 12000 للوحدة. شوف واسعاري في متناول الجميع، في متناول الجميع من ناحية الخيط ومن ناحية العمل ومن ناحية الاتقان. كل واحد البنات يعرف يقيم حاجته. اذا شايفه انت حاجتك ناقصه، خدمتك ناقصه، ما كيش تعب عليها، حابة تحطي السعر اللي راكي حابتيه يعني ناقص كيما تحبي. عندنا تاني البنات هذه الوحدة، شوفوا كيفاش عامله وتجي صغيرة. شوف هذه البنات انا نعمل فيها 4000 للوحدة هذه. وهذه تاني البنات مطلوبه، هذه طلبوها منا قداش من وحده، مانيش عارفه دركا البنات باهيه بزاف والله، السعر في متناول الجميع. ما نعرف كما قلت لكم انا في الفيديو اللي فات، انا الزبونه لما تجينا ما نخليهاش تروح هكاك. شوفوا البنات نعرض لها كيما راكم تشاهدوا كيما هكا، وتخير هي الوحدة اللي عجبتها. هذه شحال، هذه شحال، هذه شحال، هذه شحال، هذه شحال، هذه شحال، كيما راني نحكي معكم هكا البنات. ولا تقدروا البنات كيما راكم تشاهدوا الفيديو هكا تقدروا تنعتوه يعني الزبائن تاعكم، وهاي تشوفوا فينا يعني من هنا وهاني نمد في الاسعار، يعني هكا من ضمن يتنحى الاشكال من عند الزبونه وما تقارنكمش يعني ما تتعبكمش السعر بزاف. كما قلنا البنات هذه نعمل فيها 4000 للوحدة، وايضا يعملوها وهي حقيقة يعني تجي تهبل البنات لما تركب في التشكيل نتاعها تجي يعني ولا اروع. وهذه البنات كيما تشاهدوا فيها، هذه تاني طلبتوها منا، عاملينها ايضا مفرش، وكنا ماشي عارفه البنات انا عملتها تلايق ولا لا. عندنا بزاف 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 البنات من اللي عملناها هذه، عندها يعني حوالي عامين ولا 3 سنين. هذه رايحين تلقاو طريقة العمل عليها داخل القناة. هذه تاني البنات راني نعمل فيها 8000 للوحدة. هذه كيما تشاهدوا فيها. وشوفوا معانا هذه راهي 10,000 للوحدة. هذه البنات كيما راكم تشاهدوا أيضا مطلوبة، وطريقة العمل عليها رايحين تلقاو داخل القناة. هذه 10,000 البنات للوحدة كيما تشاهدوا فيهم. وهذه البنات كيما راكم تشاهدوا هكا، يعني حتى التشكيل نتاعها تجي تشكيل، ما تجيش وحده لاصقه في وحده، تشكيلها هكا يجيو هكا وحدات كيما هكا مرميين في ال couvre-lit ولا غطاء السرير. نعمل فيهم 10,000 للوحدة، نعاود ونكرر. وشوفوا معانا هذه الوحدة، هذه البنات نعمل فيها 5,000 للوحدة. هذه البنات حتى الخيط يعني ما تديش بزاف خيط، رغم انها يعني تدي الخيط، لكن ماشي كيما نحطوها البنات كيما الوحدات هذوك اللي يكون ال patron تاعهم chargé. هذه تاني البنات كيما قلنا 5,000 للوحدة. والله عندنا هادو، شوف هذه راها 8,000 للوحدة. الوحدة تاعها جاية كبيرة، ومن ناحية الخيط البنات شوية تدي الخيط معانا. 8,000 للوحدة هذه. والله هادو البنات شوفوا هذه لما نعملها ولما نعمل التسعير نتاعها بهذا الشكل البنات، شوفوا شحال وحدة فيها. كاينة طريقة العمل عليها داخل القناة. هذه فيها زوج ألوان، هذه خيط شبيكة، ولكن هذا اللي الفوق هذا الخيط سلكي أحمر، هذاك تاع الحرير تاعنا اللي نخدمو به الزدور. كيما تقدروا يعني هذا الخيط هذا تقدروا تعملوا شبيكة وهو في الألوان، راه كاين البنات خيط شبيكة بالألوان تقدروا تعملوا به. هذه كيما راكم تشاهدوا فيها، هذه مع الوحدات هذو كامل تعمل 6,000، 6,000 للوحدة. والله هذه البنات هذه تاني 8,000، لأنه البنات فيها هذا ما نعرف البنات وش يسموه. شوفوا معانا هكا، هذا تشري منه الميطرة البنات دير 13,000 ولا 14. نبديو البنات نقسموه شكل مربعات ونخدمو به الوحدة، ورايحين تلقاو طريقة العمل عليها داخل القناة. داخل القناة تلقاو طريقة العمل عليها. شوفوا هذه البنات نعمل فيهم 4,000 للوحدة. شوفوا صغيرة، وتجي أيضا التشكيل نتاعها يعني شوفوا هنا هي صغيرة، ولكن البنات فعايلها كبار. لما يركبوا البنات الوحدات في بعضاهم يعني تجي روعة روعة روعة، سواء هذه ولا هذه. أيضا هذه نعمل فيها أيضا البنات 6,000 للوحدة. شوفوا كيفاش تجي عاملة، تجي ولا أروع ثاني في التشكيل نتاعها. وطريقة العمل كما قلنا راهم داخل القناة. وشوفوا معانا هذه الوحدة، هذه الوحدة أيضا البنات تعمل 8,000 للوحدة. وكما تشوفوا تجي تاني طريقة التشكيل تاعها تهبل، طريقة التشكيل نتاعها تسخف هذه. وشوفوا معانا هذه 8,000 للوحدة أيضا. الميزة تاع الوحدات هادو شوفوا البنات بسيطين في نفس الوقت جميلين، بسيطين وجميلين مثل قناة البنات والمفهوم تاع القناة تاعنا بسيط وجميل. التشكيل تاعها تاني يجي ولا أروع. وعندنا هذه الوحدة، هذه البنات راني نعمل فيها أيضا كما راكم تشاهدوا، راني نعملو فيها 8,000 للوحدة. وعندنا هذه البنات ثاني راها مطلوبة مطلوبة مطلوبة، رغم انها يعني راه عندها حوالي 5 سنين ولا 6 من اللي خرجت وكامل يخدموا فيها. هذه الوحدة هذه نعمل فيها ب6,000، 6,000 للوحدة. ايضا هذه البنات 8,000 للوحدة. هذه شوفوا كيفاش تجي، هذا كامل البنات البيكو، طريقة العمل عليها رايحين تلقاوها داخل القناة. وهذه الثانية البنات شوفوا معنا الوحدة هذه تاني مطلوبة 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 جدا البنات. راني نعمل فيها 8000 للوحدة هذه كامل تاني يطلبوا فيها. حتى في المشاهدات البنات جابت يعني مشاهدات كبيرة. أيضا هذه 8000 للوحدة. والله هذه البنات تاني شوفوا هذه ما مشاتش معايا بزاف. هذه كما راكم تشاهدوا هي وردة، شوفوا كيفاش تجي عاملة وتدي الخيط. أيضا نعمل فيها أيضا 8000 للوردة، ولكن كما قلنا البنات الباترون تاعها جاي داخل بزاف. شوفوا رغم منها يعني تجي باهية هكا في الكوفيري، ولكن البنات ما مشاتش معنا بزاف. هذه أيضا هذه نعمل فيها 8000 للوحدة. أيضا هذه 8000 للوحدة. رايحين تلقاو طريقة العمل عليها داخل القناة. هذه تاني 8000 للوحدة، طريقة العمل عليها داخل القناة. كما قلت لكم سامحونا فقط البنات راهم موش محدين، ولكن البنات نظن انا كنت يهمكم البنات السعر. شوفوا هنا لانه هذا هو اللي راني عاملته هنا للقناة. هذه تاني 8000 للوحدة، رايحين تلقاو طريقة العمل عليها داخل القناة. وتجي تاني التشكيل تاعها جميل جميل جميل. وهذه البنات اللي مطلوبة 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 أيضا، تمشي معنا بزاف كما تشاهدوا. ونعمل فيها البنات هذه 8000 للوحدة. وهذه اللي كنا نشاهدوا فيها هذه البنات تعمل 10000 للوحدة. راني نعمل انا في التسعير. راح نقول لكم البنات اللي شوفوا هنا كنت شاهدتوا معنا دوك الوحدات هنا. واذا حابين طريقه تسعير المفارش ولا الوحدات كيفاش راني نسعر فيهم، راني مش غير راني نشوف نقول لكم هذه 6000 هذه 8000، راني نسعر فيهم من جهة الخيط ومن جهة الوقت اللي يديوه ومن جهة البنات التعب عليها. رانا مش غير نقول في الاسعار هكاك. اذا حابين البنات نشرح لكم طريقه التسعير نعملها لكم فيديو وحده، ونعمل لكم طريقة التسعير باش هكا تعودوا وحدكم، يعني حتى تعودوا وحدات اخرين مفارش اخرين، يعني تعودوا تعرفوا كيفاش تسعروا العمل تاعكم. اذا حابين هذا الفيديو هذا علقوا لنا اسفل الفيديو وخبرونا باش البنات نعملوه. اذا ما لقيناش البنات اقبال وما لقيتش يعني اللي قالوا نعمل فيديو على هذا الموضوع، راني ما نعملش انا فيديو على هذا الموضوع. انا كيما رانا نحكوا البنات. شوفوا هذه ثاني الوحدة هذه ثاني وتعمل 6000. شوف رغم انكم تشوفوها صغيرة ولكن البنات الخيط يعني تبلع الخيط اذا صح التعبير. ودركا البنات شوفوا تاني هذه اللي قلنا عليها البنات نعمل فيها 10000 للوحدة. هذه شوفوا هذه تاني البنات هذه 8000 للوحدة. هذه تانية البنات 6000 للوحدة، وهذه 5000 للوحدة، وهذه 6000 للوحدة. وشوفوا البنات معنا هذه الوحدة هذه تانية البنات راها تناسب لما تعودوا حابين تعملوا مفرش مايدة ولا مفرش طابلة، سواء طابلة مونجي ولا طابلة تاع الصالون، يعني تقدر تخرج عليه. هذه الوحدة هذه ونعمل فيها 10000 للوحدة. شوفوا هذه تانية البنات تعمل 6000 للوحدة. نشوفوا معانا هذه 8000 للوحدة، وهذه الوحدة أيضا البنات تعمل 10000 للوحدة. هذه ثانية البنات مطلوبة. الوحدات كما رانا نشوفوا البنات وراني نشرح لكم، راه كل وحدة هنا موجودة معانا، راهي موجودة داخل القناة، طريقة العمل داخل القناة. ولما تدخلوا داخل القناة تعملوا البنات فيديوهات، بدو تصعدوا يعني كي من هكا في الفيديوهات، لانه كما قلنا هذو الوحدات راهم عندهم وقت، يعني لما تنزلوا للاسفل راح تلقاهم كل وحده وعندها صوره. اذا حبيتوا هذه راح تلقاو يعني موديل في الغلاف تاع الفيديو ولا الصورة المصغرة للفيديو، راح تشاهدوا الوحده، يعني تدخلوا على الفيديو كيما رانا نشرح لكم البنات. وهذه ايضا نعمل فيها 8000 للوحدة، وهذه 10000 للوحدة. شوفوا البنات، هذه راها أربع وحدات مشكلين، رايحين تلقاو طريقة العمل عليهم داخل القناة، ولكن 4 وحدات مشكلين كما راكم تشاهدوا ويعتبروا كامل وحدة. يعني هذه هكا وحدة وفيها 4 وحدات. هذه كما قلنا راه دير 10000 أيضا الوحدة. نظن درك البنات رانا عقبنا عليهم كامل، ما نسينا حتى وحدة والله. هكا راني نشوف البنات، هادو هما الوحدات معانا وهذه هي الأسعار نتاعهم. نظن راني ما نسيتش حتى وحدة. كما قلت البنات، هذه راهم بزاف اللي يجيو يقولوا لي على المفرش تاعها، اعطينا طريقة عمل المفرش. المفرش راه موجود داخل القناة ايضا، فيه البنات الصورة تاع المصغرة للفيديو فيها المفرش نفسه بهذه الوحدة، المفرش نفسه البنات. يعني اذا دخلتوا داخل القناة وبحثتوا رايحين تلقاو المفرش. لما تلقاو المفرش يعني تدخلوا فيها رايحين تلقاو طريقة المفرش هذه. وهنا راني عاملتها انا كما قلنا وحدة هي تجي في coffret كما تجي في المفارش ايضا تاع الكروشي، وايضا حابينها ثاني تكبروها سهل الحال. اذا حبيتوا يعني طريقة تكبير المفرش تاعها كي شفتوا في القناة ولقيتوه صغير معاكم، رغم انه البنات القطر نتاعو حوالي ما 39 ولا 40 سنتيم. اذا جاكم نتوما صغير وحابين طريقة التكبير، راني عدت نعمل في فيديوهات طريقة التكبير تاع المفارش، كل مرة راني ننشر في فيديو. قولوا لنا البنات طريقة التكبير عليه ونقدر نعملو لكم البنات عفوا، نعملو لكم في القناة ونعمل لكم طريقة التكبير عليه حتى يوصل للطابلة، يعني للمايدة، ولا يعني على قد ما راكم حابين نتوما تكبروه. شرحوا لنا فقط يعني حوالي القطر ولا عطونا الارقام يعني القياسات، وراح نقول لكم بالتحديد كيفاش رايحين تكبروه. حتى هذه الوحدة هذه تاني راهم يعملوا فيها للطابلة ولا للمايدة، والتشكيل نتاعها يجي جميل يعني ولا أروع. هذو هما الوحدات كامل اللي حكيت لكم عليهم. هذو كامل البنات راني استعملت فقط خيط شبيكة رقم 16، هذو اللي راني نعمل فيه هنا، نعمل في الشرح نتاعو، وهذا هو الخيط اللي راني نخدم به هذه الساعة. ولقيتو البنات كما قلنا هذا الخيط اللي راه مساعدنا من ناحية ما نضالش يعني نخرج ونشري الخيط. لما كنا نعملو هذوك الكباب الصغار هذوك البنات ما كانوا يكفوا والو، وفي نفس الوقت ممكن يعملوا 4000 ولا 5000 وما يكفيوك الوالو. يعني انا لقيتهم ما يخرجوش عليا هذوك الكبات هذوك، لقيت الشبيكة احسن وافضل، يخليني نكمل تقريبا. اذا كان المفرش ماهوش chargé، خصوصا لو كان حابة نعملو série للعرائس، اذا كان مش chargé البنات الكبه الوحدة كانت تكفي. اذا زادت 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 كنت نحي من الكبه الثانية شوية برك، ما توصلش للنص تقريبا، تقدروا تحطوها ربع وزيدوا شوية من الكبه الثانية. ما كانش يدي معايا لما يكون لي المفرش ال série اللي راني نخدم فيه انا ماشي chargé، لكن اذا كان chargé هذيك حاجة اخرى، ممكن يدي معانا زوج كبات ولا ويزيدوا على الثالثة شوية. اصلا المفرش البنات سواء يكون chargé اكثريته ثاني على الغرزه، كاينه الغرزه اللي تدي الخيط وكاين الغرزه اللي ما تديش الخيط معانا. نظن هذه المعلومة راكم عارفينها بلا ما نشرحها انايا. ادرك البنات هذا هو الفيديو تاعنا، وهذه هي الوحدات تاعنا. نتمنى البنات ينال اعجابكم الفيديو هذا، ونكون يعني ثقفتكم ولا البنات عرفتكم، عفوا عرفتكم، يعني عرفتكم على الاسعار تاعنا. دركا احنا الاسعار ممكن فيكم اللي يشوفها غالية وفيكم اللي راح يشوفها رخيصه، وانا الاسعار كما قلت انا عندي طريقتي في اني نعمل الاسعار هذه. حابين الطريقة نتاعي علقونا في اسفل الفيديو، راح نشرح لكم الطريقة كيفاش راني انا نسعر الاعمال تاوعي وفيما يرضي الله يعني ويرضيني انا. اذا حابين الفيديو هذا كما قلت لكم علقونا فقط اسفل الفيديو ونعمله لكم البنات. والفيديو هذا كما قلنا حاولوا تشاركوه مع الاصدقاء، خاصة البنات اللي راهم يخدموا في الكروشي وما همش عارفين يسعروا العمل تاعهم. مرة واحدة علقت لي اسفل الفيديو عملت تلايق هذوك ايضا البنات، يعني ما عنديش نقولوا خيطه وخلاص. والله يا البنات السعر اللي قالت لي عليه تخدم فيه من التلايق هذو مترة تخدم فيها ب30,000، يعني انا خلاتني مشوكيه، وهي حتى هي تشوكات، لانه كاين تلايق كنت خادمتهم انا وعطيت فيهم السعر وقلت المترة تاع التلايق شحال تعمل، ولكن هي الايام اللي كانت تخدم فيهم ما شافتش الفيديو هذا، ولما شافت الفيديو هذا وعلقت لي اسفل الفيديو حتى هي تبهرت بالسعر وقالت لي باللي كانت تخدم، يعني كانت تخدم بلاش. قلت لها ماشي غير بلاش، اعطيني عنوانك، اعطيني العنوان نتاعك وخليني نجي نخدم عندك. نعود نخدم عندك. والله يا البنات هاد اللي ميطره ب30,000 والخيط وتعبها وشقاها كلش من عندها هي، يعني وش نقولوا، لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا من هنا تخلي فكر إني ممكن كما راكم تشاهدون دوكا عملنا أسعار الوحدات هذه، نقدر منا وجاي البنات نزيد نعمل أيضا أسعار المفارش. المفارش طبعا البنات كاينين اللي مازالوا عندي وكاينين طبعا اللي راحوا الأصحاب تاعهم، لذلك ممكن ايضا نعمل لكم كيما راكم تشاهدوا كيما هكا، ونعمل لكم المفارش اللي عقبنا عليهم في القناة، واللي ما همش عندي كيما قلنا وعندهم ماليهم على رواحهم، هذيك ممكن يعني نعمل لكم فقط صور عليهم ونعطيكم فيهم الاسعار. هذه الساعة الفيديو هذا ولا الفيديو البنات كيما قلنا على كيفاش نسعر العمل تاعنا، اذا حابين هذا ولا حابين هذا، يعني الفيديوهات في الاثنين علقوا لنا اسفل الفيديو، قولوا لنا الفيديوهات الاثنين حابين تعملين عليهم فيديوين، الشرح هذاك والشرح هذاك كيما هكا. كيما راني نقول لكم البنات عملوا لنا الشرح للفيديوين، كتبوها هكا في التعليق شرح للفيديوين. انا راح نفهمها البنات الفيديو تاع التسعير والفيديو اني نعمل لكم كيما قلنا المفارش اللي عملتهم في القناة كامل ونعطيكم الاسعار كيما عملنا هنا في الوحدات. هذا الفيديو الاول، والفيديو الثاني كيفاش نسعر العمل تاعي. كيما قلنا عملوا فقط طريقه عمل، عفوا حابين فيديوين هادو علقوهم لنا اسفل الفيديو، وانا كيما قلت رايحة نفهمكم ورايحه نعمل لكم الفيديو هذا قبل ما ندخل للبنات ونعمل طريقه عمل مفرش جديد راح تحبوه باذن الله تعالى. هذه الساعة قلت انا نعمل هادو الفيديوهات هذه تاع الشرح اللي راني نشرح فيه هذا ايضا نظن مهم، ومن بعد رايحين نرجعوا نعملوا طريقه العمل المفارش مستقبلا ان شاء الله. دركا نتمنى ما نكونش كسرت لكم راسكم بالهضره بزاف بزاف، ولانه حتى انا تاني راسي البنات تعمر عليا. في رعاية الله وحفظه وسلام. كما قلنا قبل ما نقطع، اللي مش مشتركة وراها تشاهد فينا اشتركي في القناة، وباذن الله تعالى رايحة تتعلمي معنا ورايحه تفهمي سواء طريقه عمل الكروشي ولا طريقه تسعير الكروشي ولا مشاريع الكروشي ولا كيفاش تتعاملي مع الزبائن، والله يعني كلش البنات بخصوص الكروشي. ونمد معلومات كما راكم تشاهدوا، معلومات كنت انا حابتهم في البدايات تاعنا، وانا راني كما قلت لكم رايحة نشرحهم هنايا، ونظن ماشي كامل راح يشرحوا لكم كما راني نشرح معاكم. لذلك ما تبخلوناش دائما، حطوا لنا ال like وشاركونا القناة وفعلوا الجرس. الجرس هذاك هو اللي يعطيكم الاجزاء اللي راكم دائما تايهين فيها، وراه الجزء هذا وراه الجزء هذا. لما تفعلوا الجرس راح يوصلكم اي اشعار راني ننزلو انا على القناة، يوصلكم حتى الاشعارات تاع يعني يوصلكم الباب الدار كيما نقولوا. لذلك فعلوا الجرس واشتركوا وشاركونا الفيديو، وفي امان الله وفي رعاية الله وحفظه. سلام.